حقيقة فرعون موسى. في الحلقة دي احنا هنتكلم عن أبرز ملوك مصر القديمة اللي افترض المؤرخين إن واحد منهم هو فرعون، واختلفت الآراء كتير في تحديد شخصية فرعون وهو كان مين. في الفيديو ده احنا هنتكلم عن كل الآراء اللي اتكلمت في الموضوع ده. هل تحتمس الثالث هو فرعون موسى؟ اللي بيعتقدوا في الفرضية دي بيعتمدوا على فقرة في التوراة بتقول إن السنة اللي كان رقمها 480 لخروج بني إسرائيل من مصر هي السنة الرابعة لحكم سليمان على بني إسرائيل. فبما إن حكم سليمان بدأ في 970 قبل الميلاد، فالعام الرابع هو 966 قبل الميلاد. فلما نيجي نضيف لهم 480 سنة يرجع بينا الزمن لسنة 1446 قبل الميلاد، يعني في أواخر حكم تحتمس الثالث اللي كان من 1468 ل 1436 قبل الميلاد. الحقيقة إن فترة 480 سنة دي عملت جدل كبير وسابت بلبلة في حساب الأزمنة، وهي بتختلف في بعض ترجمات التوراة. ففي اللي بيقول إن هما 440 سنة بس، ومنهم اللي بيقول إن هما أكتر من 580 سنة، وكتير شايفين إن الرقم ده كان تخمين من واحد من اللي كتبوا التوراة، لأن هما كانوا 12 جيل ما بين الخروج وبناء هيكل سليمان. فافترض وضع الرقم إن كل جيل ليه 40 سنة، فيبقى 12 في 40 ب480. واللي بيعتقدوا في الفرضية دي إن تحتمس التالت هو فرعون موسى، بيقولوا إن موسى انتشلته من المية الملكة حتشبسوت في 1527 قبل الميلاد، وإن هو اتربى في قصرها. ولما مسك تحتمس التالت الحكم وكان معروف عنه عداوته الكبيرة لحتشبسوت، فموسى خاف وفر من مصر، وبعد كده رجع تاني، وكان الخروج في 1447 قبل الميلاد. الحقيقة احنا المرة دي قدام مرشح قوي جدا، لأنه حكم مصر لمدة 54 سنة، وكان واحد من أعظم وأقوى الملوك في تاريخ البشرية. بس رأيي ده ليه شوية ردود بسيطة. أولهم إن تحتمس التالت في عهده كان النفوذ المصري قوي جدا في فلسطين، لأن تحتمس التالت أسس إمبراطورية واسعة، واستمر النفوذ المصري قوي في منطقة الشرق الأدنى وفي فلسطين بالذات أثناء حكم اللي جم بعده كمان من الفراعنة، زي أمنحتب التاني اللي حكم 23 سنة، وتحتمس الرابع اللي حكم 8 سنين، وأمنحتب التالت 37 سنة. يعني لمدة 68 سنة ما كانش يقدر بني إسرائيل إن هم يحطوا رجل في أرض فلسطين. وحتى لو كان النفوذ المصري ضعف شوية أيام حكم إخناتون، فهو رجع تاني بعد ثورته الدينية في أيام سيتي ورمسيس التاني. زود بقى على الكلام ده إنه تحتمس التالت ما ادعاش الألوهية من الأساس، بعكس فرعون موسى اللي قال أنا ربكم الأعلى. وكان تحتمس حاكم محبوب، وبيأكد المؤرخين إنه كان صاحب أضخم جنازة في العصر القديم، ده غير بقى إن هو ما ماتش غرقان. وعلشان ما نكررش كتير، الحال ده كان حال كتير من ملوك الأسرتين التمنتاشر والتسعتاشر، بس احنا هنكمل بقية الافتراضات لأمانة السرد مش أكتر يعني. هل بقى أمنحتب التاني هو فرعون موسى؟ في تحوير بسيط في الفرضية اللي قبل كده، إن احنا بنزود فترة غياب موسى ونخليه يرجع أثناء حكم أمنحتب التاني، والرأي ده قاله دانيال رويس في كتابه شعب التوراة. بس احنا مش محتاجين نطول كتير في الفرضية دي، لأن دي فرضية متخلفة أساسا. احنا رحلة بحثنا لسه مستمرة وما خلصتش. دوس سبسكرايب علشان تكملها معانا، ولو عجبك الفيديو دوس لايك وسيب رأيك في كومنت.